ليوش كان قاتل محترف بس اتخان واتقتل زي أي كومبارس في أول حلقة، بس لما حكمة عرضت عليه حياة جديدة مقابل إنه يقتل حاكم، اختار إنه يتولد من جديد ويعمل فريق من قتلى مجرمين عشان مهمته، بس هم مش عايزين غير مسدسه المتعمر. قبل ما يتولد من جديد كان قاتل في عالم تاني وكان في مهمة يوم ما مات. بعد ما صفى أهدافه القاتل المأجور وشريكه وصلوا للمخبأ بتاعهم. بعد ما بلغوا منظمتهم خدوا جوازات السفر المزورة بتاعتهم وراحوا المطار. للأسف الخطة اتخطفت وهما في الجو، والقاتل المأجور فهم إن دي شغل المنظمة وإن مهمته الأخيرة كانت حجة عشان يتخلصوا منه. حاول يطير الطيارة لمكان آمن بعد ما لقى الطيارين ميتين، بس ما كانش في حاجة يقدر يعملها قصاد الطيارة المقاتلة اللي كانت وراهم. في الآخر الطيارة اتسقطت وهو قبل مصيره. آخر أفكاره كانت كلها ضيق لأنه ما كانش مصدق إن المنظمة ممكن تخونه بعد ما قضى حياته كلها بيعمل كل شغلهم الوسخ. بعد موته لقى نفسه في مكان غريب، وست عرفت نفسها على إنها حاكمة قالت له إنها ممكن تولاده من جديد في عالم تاني وكل ذكرياته سليمة. الحاجة الوحيدة اللي كان لازم يعملها في المقابل هي إنه يغتال البطل اللي هيدمر العالم. شرحت له إن العالم اللي هيتولد فيه هيكون عالم خيالي فيه سيوف وسحر، وملت دماغه بكل المعلومات عن العالم ده. كمان سمحت له يختار مهاراته وقدراته عشان يبقى عنده فرصة كويسة قصاد البطل لما يجي الوقت. بعد ما خلص اختيار مهاراته وقدراته الحاكمة بلغته إنه هيتولد في عائلة توا النبيلة، وهي عيلة كانت بتكسب عيشها من الاغتيالات. بعدها بفترة قصيرة بعتته في طريقه واتولد فورا للزوجين السعيدين. بعد ولادته أبوه سان سماه ليوج، وأمه إسري سألت جوزها لو هيربيه على طريقة عيلة توا. سان وعدها إنه مش هيخلي ليوج يموت وطمنها إنه هيطلع قاتل من الطراز الأول زي كلاوة بالظبط. بعد كام سنة ليوج كبر وبقى شاب استثنائي بمهارات مش طبيعية لسنه، بس لسه مستخدمش السحر لأنه كان محتاج معلم يعلمه قبل ما يقدر يتعلم إزاي يستخدمه. في يوم من الأيام راح يصطاد، وبعد ما تتبع فريسته وقعها بضربة واحدة في الراس تخلي هوك آي يغير. بعد ما أمن صيده ليوج رجع البيت وحضر بيها وجبة بالرغم من إن أمه كانت عايزة تعملها له. لما الوجبة جهزت العيلة قعدت تاكل. سان وإسري مدحوا أكل ليوج وقالوا إنه حلو زي أكل شيف ميشلان 5 نجوم. بعد الغدا ليوج نزل أوضة التدريب، ولما وصل هناك أبوه سان أمره إنه يقلع هدومه. ده كان عشان يقدر يفحصه وياخد باله مفاصله بتتحرك إزاي كويس، وإزاي عضلاته وهيكله العظمي بيتطوروا. الفحص ده كان بيحصل مرة في الأسبوع، وكل مرة كان بيستخدم النتائج عشان يحدد برنامج تدريب ليوج اللي جاي. بعد الفحص ده بلغ ليوج إنه هيعملوا جراحة سحرية ويديروا العيون الغامضة لعيلة توزداي. العيون دي كانت سر بيتوارثوه في العيلة، وبتقوي نظر اللي بيستخدمها وبتخليهم يشوفوا المانا الطاقة السحرية بتاعت أي حد تاني، وكمان بتديهم مجموعة مزايا تانية كتير اللي أصحاب العيون العادية ما كانش عندهم. بعد كام يوم من العملية الواد اللي لسه مراهق واللي عامل زي جوجو كان في الجنينة مع مامته لما أبوه جه يطمن عليه. الراجل قال إن جه وقت إن الرباط بتاعه يتشال، وأول ما شاله ليوج اكتشف إنه بقى يشوف أحسن من الأول. عينيه الجديدة كانت حلوة قوي لدرجة إنه بقى يشوف بعيد قوي من غير ما يستخدم نضارة مكبرة، وكمان يقدر يحس بالمانع وهو بيبص على أي حد. أبوه بعد كده بلغه إنه جاب له مدرس خصوصي عشان يعلمه السحر، ودخل ليوج مبسوط قوي. في اليوم اللي جابل فيه المدرس بتاعه مامته لبسته لبس بنات يا وحش ورفضت تخليه يغيره. المدرس بتاعه واللي لدهشته ما كانش أكبر منه بكتير كان اسمها ديا فيكونز، وأثبتت إنها تستاهل الدور بتاعها بإنها ورته لمحة من قدراتها السحرية. بعد عرض الألعاب النارية الضخم بتاعها ديا ولج راحوا الجنينة عشان يبدأوا التدريب بتاعهم، واللي هي قالت له إنه هيستمر أسبوعين بس. أول حاجة عملتها دي كانت إنها تحدد قدرات ليوج السحرية بإنها ادتله حجر بعيد واللي كان بيستخدم لتخزين المانا، وطلبت منه إنه يصب فيه أكبر قدر ممكن من المانا بتاعته. ليوج عمل اللي اتطلب منه، بس لما المانا بدأت تهرب من الحجر دي اتفاجئت وقلقت. اتفاجئت عشان ما كنتش واخدة بالها إنها في وجود بطل بقدرات بسيطة، وقلقت عشان كل ما يصب مانا أكتر في الحجر كل ما بقى أخطر. لما الحجر اتشرخ صرخت في ليوج إنه يرميه أبعد ما يقدر، فهو عمل كده، وبعد كام تانية انفجر. موجات الصدمة اللي عملها الانفجار كسرت كل شبابيك القصر وتقريبا دمرت المكان. سيان وإير جريوا فورا على الجنينة عشان يطمنوا على العيال، ولما اكتشفوا إن ابنهم هو المسؤول عن انفجار بيساوي انفجار قنبلة نووية شكروا فيه عشان هو موهوب. تاني يوم أثناء التدريب ديا فحصت سمات ليوج وعلمته إزاي يحول سمات المانا بتاعته عشان يقدر يرمي تعويذات. لما خلصوا طلبت منه إنه يملى حجر بعيد بالمانا. ليوج عمل اللي اتطلب منه، وفي اللحظة اللي بعدها ليوج بدأ يشوف حروف في دماغه. لما قال لديا كده هي شرحت له إن الحروف دي كانت تعويذة. على حسب كلامها في عالمهم لو أي حد خد مانا من السمة بتاعته بيجيله تعويذة كوحي من الكون. هي قالت كل ما يرميهم أكتر كل ما هيجيله تعويذات جديدة أكتر من الكون، وعشان يرميهم كل اللي كان عليه يعمله إنه يقول التعويذة في دماغه. ليوج حاول بس اكتشف بسرعة إنه ما بيقدرش يقرأ الحروف، فهو قال لديا وهي ورته إزاي يرمي تعويذة. التعويذة اللي رمتها كانت عشان تعمل نحاس، وبعد ما شافها بتعمل كده ليوج كرر الكلمات عشان يعمل النحاس بتاعه. لسوء الحظ النطق بتاعه ما كانش مظبوط، فهو انتهى بيه الحال بحجر نحاس متشكلش كويس بدل النوع اللي ديا عملته. لما أدرك مشكلته ليوج طلب من ديا إنها تعلمه إزاي ينطق الكلمات صح، وهي وافقت بسعادة. بعد كام يوم ليوج ورا ديا إن تعليماتها كانت بتجيب نتيجة بإن هو قدم لها حجر نحاس متشكل كويس. ديا كانت فخورة بإنجازه،
بس ليوج حس إنه ممكن يعمل أكتر واقترح إنها تكتب له تعويذة عشان يجرب يرميها. فضولها زاد، وافقت تعمل كده. ولما خلصت ليوج رماها، وده خلاها مبهورة وخلاها تستغرب ليه محدش فكر يكتب تعويذة قبل كده. وهو بيقرا في التعويذ اللي دي نسختها، لاحظ إنهم شبه بعض، وفجأة جات له فكرة جامدة. طلب منها تنسخ كل التعويذ اللي تعرفها، وشرح لها إن لو كلهم شبه بعض كل اللي عليهم يعملوه هو إنهم يغيروا أجزاء بسيطة ويعملوا تعاويذ جديدة. لما خلصت لوج خد التعويذ ودرسها، وبعدها علم ديا ازاي تكتب تعويذه عشان تعمل دهب قبل ما يطلب منها تنفذها. الغريب انها لما جربت فجاه حست بدوخه ووقعت على الارض، وده خلاهم يفتكروا انهم عملوا غلطه في التعويذه. بس لما لوج جرب التعويذه اشتغلت تمام، وساعتها ادرك ان اللي ما عندهمش المهاره دي ما يعرفوش يستخدموا تعاويذ هم اللي كتبوها بنفسهم. عشان كده كتب التعويذة من تاني وطلب منها تجرب تنفذها تاني. ديا كانت مترددة تعمل كده، بس لوج أقنعها إنها تكون فقر تجارب مرة كمان عشان خاطر بحثهم، وهي عملت كده. الحمد لله اشتغلت وعملت دهب، وده خلاها تبقى متحمسة قوي، وقالت إنها هتخلي لوج ينسخ كل التعويذ الجديدة اللي هتطلع بيها بعد كده. في يوم تاني الاتنين راحوا مكان تاني عشان يجربوا تعاويذهم الجديدة عشان محدش يعرف هما بيعملوا ايه. التعويذة اللي طلعوا بيها عملت بندقية بتستخدم سحر النار عشان تطلق رصاص، وسموها نار. في حين ان ديا كانت متحمسة عشان عندها حاجة سحرية جديدة، لوك حس انه لسه محتاج قوة نيران اكتر لو عايز يهزم البطل. عشان كده عدل التعويذة. التعديل ده عمل مدفع، عمل انفجار كبير لما ضربوا على صخرة كانت في نص المايه. الليلة اللي قبل ما دي تمشي لوج عمل سكينة واداها لها، وقال انها عربون شكر ليها عشان علمته السحر، وانها انقذته من انه يضطر يتعامل مع البروفيسور سناب اللي لا يطاق في هوجوارتس. في المقابل انه علمها ازاي تعمل تعاويذ جديدة. دي اديت لوج الحجر البعيد اللي كانت لابساه كعقد، وخليته يوعدها انه يجيب لها كل ما هي عايزاه. اليوم اللي بعد ما ديا مشيت، سيان خد لوج لسجن للمحكوم عليهم بالإعدام، وشرح له إن المساجين دول هيبقوا أدواته التعليمية. أول فقر تجارب ليه كانت بنت متهمة بالسرقة والقتل والحرق العمد، وقال للوج ينفذ فيها الإعدام بأي طريقة هو شايفها أحسن. البنت عيطت وترجت لوج إنه يسيبها تعيش، بس كل توسلاتها راحت هدر لما الولد استخدم نصله عشان يقطع إيدها. شرح إن فقدان الدم هيضمن إنها ما تتحسش بأي ألم وهي بتموت، والبنت اتغاظت فورا، اتحولت من ندمانه لعايزه تنتقم وبدات تشتمه. بس ده ما غيرش حقيقه انها لسه هتموت. بعد 3 سنين لوج واهله راحوا السوق عشان يشوفوا احوال الناس. ابوه علق على قد ايه المحصول السنه دي كان كويس، بس امه الدراميه بزياده كانت مشغوله بالشكوى ان لوج ما بقاش محتاجها عشان رفضها لما اقترحت انهم يشاركوا كوكي. متجاهل اهله، لوج استخدم عيونه الغامضه عشان يدور على حد عنده مانع. الشخص اللي لقاه كان كبير في السن قوي عشان ينفع للغرض ده، عشان كده بص حواليه عشان يشوف لو في حد تاني. للأسف في البلد كلها مفيش حد تاني كان عنده مانا، بما إن المانا كانت أغلبها عند النبلاء وعائلاتهم الفرعية. ده حطه في موقف صعب عشان هو كان عايز يجند حد يساعده في اغتيالاته، لكن هو قرر إنه يصبر. بعد كام يوم راح يصطاد، وهو بيدور على فريسة حس بقطيع ديابة قريب منه. حط ودنه على الأرض وسمع كويس واستنتج إنهم بيقربوا من فريسة. قرر إنه يسرق الفريسة لنفسه. لوج اتجه ناحية الديبات، ولما وصل اتفاجئ إن الفريسة كانت بنت صغيرة. على طول ضرب الديب بالنار ونزل بسرعة عشان يديها حاجته عشان يعرف يحارب براحته. باستخدام السحر عمل قفازات حماية لدراعاته وبدأ يهاجم الديبات الجعانة بشراسة. الديبات حاولت تتغلب على لوج، لكن هو بهدوء خلص عليهم كأنهم مش حيوانات مفترسة. بعد ما آخر ديب وقع ميت عند رجليه، لوج بص لجولديلوكس اللي كانت باين عليها سوء التغذية وسألها ليه هي جوه الغابة قوي كده. البنت شرحت بصوت ضعيف إن أهلها طردوها وسابوها تموت عشان كان في بق كتير قوي عايز ياكل في البيت. قالت إن واحد جدع قالها إن منطقة توتا دي غنية، عشان كده هي جت هنا على أمل إنها تقابل حد ياخدها عنده. بعد ما سمع اللي كان ممكن يكون بداية قصة تحول البنت لشريرة، لوج عمل معسكر وجهز شوية عصيدة. لما استوت حط شوية في طبق وقال للبنت لو كلت بسرعة قوي مش هيديها مرة تانية. البنت شكرته على الأكل وهي بتاكل. هو راح يصفي الدم من الديبات اللي كان علقها. لما رجع البنت كانت خلصت الأكل فداها طبق تاني وبصلها كويس. شكلها أكد إن الكلام اللي سمعه عن حاكم منطقتها إنه راجل عجوز طماع وغبي، وإنه بيفرض ضرايب عالية قوي على مواطنيه الفقراء أصلاً كان صح. على أمل إنه يخلي البنت تحس بالراحة كشف لها إنه ابن حاكم منطقة توا، وده خلى البنت مبسوطة. قالت له إن ربنا قالها في حلم إنها هتقابل مقابلة مصيرية، وهي متأكدة إن مقابلة لوج هي المقابلة دي. لما سمع كده لوج افترض إن الحاكمة هي اللي بعتت البنت في طريقه، فسألها لو عايزة تيجي تعيش معاه. وعدها إنها لو عملت كده مش هتحتاج تقلق على أي حاجة تاني لأنه هيتكفل بكل احتياجاتها. البنت كانت مترددة في الموضوع ده، لكن لوج عرف يقنعها توافق بإنه قالها إنه محتاجها كواحدة عمرها ما كانت مطلوبة أو مرغوبة قبل كده. البنت وافقت بسعادة على عرضه. الوضع اتحول بسرعة لوضع أرون ومكاسة، لكن على عكس أرون لوج ما كانش بيعرض على البنت الشقرة مكان عشان هو لطيف، وهو أثبت ده بتصرفاته اللي بعد كده. سأل البنت لو كانت فاكراه شخص كويس، وهي قالت أيوة، لكن هو أكد لها إنه مش كده بإنه كشف لها إنه قتل ناس. البنت اتصدمت من اللي كشفه لها، لكن هو ما ادهاش فرصة تستوعب الصدمة لأنه قالها إنه هيكمل يعمل كده. لكن بعد ما فكرت شوية البنت قالت له إنه بالرغم من الحاجات اللي عملها والحاجات اللي لسه هيعملها هي مش فاكراه شخص وحش. لوك شكرها على إنها صدقته، لكن قال لو هتيجي تعيش معاه هتحتاج تساعده في تنفيذ شغله القذر. قال لو مش هتقدر تعمل كده
يبقى العرض ده ملغي. لكن البنت قالت له إنها مش فارق معاها إن إيديها تتوسخ لأن ده معناه إنه محتاجها. مد لوج إيده عشان تمسكها، وبعد ما قالها اسمه البنت عرفت نفسها ليه وقالت إنها طارت. كان مبسوط قوي من نفسه إنه قدر يجند البنت دي، لأنه من أول ما شافها عرف إن عندها مانع. كل اللي عمله من اللحظة دي كان خطة مدروسة بعناية عشان يتلاعب بيها ويخليها أداة يستخدمها في تنفيذ المهمة اللي ادتها له الحكمة. والخطة نجحت زي السحر. بعد سنتين من إنقاذ لوج لطارت وجابها بيته، البنت مش بس كبرت وبقت سفيرة بطيخ جميلة، لا دي كمان بقت خادمة ممتازة تستاهل إنها تبقى ألفريد بنيورت اللي جاي. أهل لوج كانوا بيشكروا في طارت قوي لأنه ما كانش ممكن يلاقوا خدمة أحسن لابنهم. بعد الفطار الصبح ده، طارت راحت أوضة التدريب عشان تشوف لوج، وهو أمرها إنها تقلع هدومها عشان يفحصها بنفس الطريقة اللي أبوه فحص بيها. الموضوع كان إن قبل ما يسمح سان بتدريب طارت كقاتلة، كان قال للوج إنه مسؤول عنها لوحده، وزود إن لو خانتهم في أي وقت لوج هو اللي لازم يتخلص منها بنفسه. لوج وافق على شروط أبوه ودرب طارت عشان تبقى قاتلة استثنائية. المشاكل الوحيدة اللي لسه بيواجهها معاها كانت عدم قدرتها على استخدام السكينة صح في القتال، وعدم قدرتها إنها تفاجئه بهجماتها الخفية. مع ذلك كان متأكد إن مع تدريب أكتر ممكن تبقى أحسن، لأنه عارف قد إيه هي مخلصة. للأسف إخلاصها ما كانش كفاية عشان تحسن مهاراتها في استخدام السكينة، عشان كده لوج عملها رمح خاص قابل للطي، لأنه كانت شاطرة قوي في استخدام الرماح. تاني يوم بعد ما إدالها الرمح هدية، لوج صحي لقى طارت على سريره وسألها إيه اللي جابها هنا. هي شرحت إنها جت تجيب له شاي أعشاب ولقيته نايم، عشان كده نامت جنبه عشان تتفرج عليه وهو نايم زي المتلصصة، ونامت هي كمان. بعد شرحها شكرت لوج إنه إدالها الرمح ووعدت إن بيه هتبقى حد يقدر يعتمد عليه. لوج ما ردش على ده، بس في عقله قال لنفسه إن كل حاجة ماشية حسب خطته. بعد كام يوم لوج وطارت زاروا السوق، وهم هناك أهل القرية إدوا لوج هدايا كتير عشان يشكروه على كل المساعدة اللي كان بيقدمها ليهم كتير. بعدين بالليل ده لما لوج كان في أوضته شال الأحجار البعيدة اللي كان ملاها بالمانا. اتضح إنه حلل الحجر اللي اديته له واتعلم إزاي ينتج الأحجار دي، ومن ساعتها وهو بيملى الأحجار دي بالمانا وبيخزنها عشان لما يجي وقت مواجهة البطل. أول ما خلص شيل الأحجار، طارت خبطت على بابه، ولما دخلت بلغته إن أبوه بيسأل عليه. لوج نزل أوضة التدريب عشان يشوفه على طول بعد كده، ولما وصل سان طلب تقرير عن التقدم. لوج بلغ أبوه إنه متأكد 100% إن طارت مش جاسوسة. اتضح إنه بالرغم من إن سان سمح للوج ياخد طارت ويدربها، إلا إنه كان شاكك فيها لأنه كان بيعتقد إنها جاسوسة مبعوثة ليهم عشان تسرق أساليبهم. لوج شرح إنه من ساعة ما قابل طارت وهو بيراقب تصرفاتها وطريقة كلامها عشان يشوف لو هتظهر أي علامات إنها بتكذب، بس ملقاش أي حاجة. بعد التأكيد ده سان قال للوج إن سبب استدعائه ليه كان إنه عايز يديله تفاصيل دورة تدريبه اللي جاية. الدورة التدريبية دي كانت بتشمل جزئين، اختبار وتمرين تدريبي. سان شرح إن لو لوج عدى الاختبار وخلص التمرين التدريبي هيعتبره عضو كامل في عيلة تويتا داي وهيبدأ يديله مهمات اغتيال. لوج حس بثقة في قدراته فوافق يعمل الدورة، وسان بلغه إن الاختبار ده كان إنه يحاربه. قال مش مهم لو لوج كسب ولا لأ، كل اللي كان عايز يشوفه هو قد إيه هو شاطر في القتال. ليلة الاختبار لوج وسان دخلوا الغابة عشان يتخانقوا، ولوج استخدم كل اللي يعرفه لصالحه. لما سان شافه لأول مرة الراجل ده ضرب عليه سهام، بس لوج دافع عن نفسه باستخدام سكاكينه، وبعدين هجم على الراجل الكبير ده وبالعافية قدر يتفادى إنه يتجرح. بس لما حاول يرد الضربة سان كسر كحله بأنه خبط كوعه عليه. لوج استخدم رجله السليمة وشاط وهرب قبل ما يستخدم السحر عشان يعالج نفسه. على ما خلص سان كان اختفى في الضلمة تاني، فلوج فكر في خطة عشان يساعد نفسه. الشجر اللي جنبه اتهز فخلاه يتحرك، بس بسرعة أدرك إن سان كان عامل له فخ. قدر يتفادى الفخ، بس اكتشف إنه كان مجرد تمويه عشان يشتت انتباهه عن مكانه الحقيقي، لأن الراجل ظهر بعد تانية وحاول يقطعه. لحسن الحظ ردود أفعاله اشتغلت وتفادى الهجوم، بس ده سابه مكشوف وسان بدأ يهاجمه بلا رحمة. لوج حاول لوضع الدفاع وفضل يدافع عن نفسه لحد ما لقى فرصة يضرب. لما ده حصل سان رجع للضلمة وسمح للوج ياخد نفسه ويفكر. أدرك إن سان كان بيتوقع تحركاته وقرر إنه حان الوقت إنه يبدأ يعمل نفس الحاجة. حاول يحس بوجود سان، بس الراجل ده كان أشطر من النينجا وأخفى وجوده كويس. الحاجة الوحيدة اللي لوج قدر يحس بيها كانت الشفرتين اللي جايين ناحيته من اتجاهين مختلفين. على ما لوج صد الشفرتين عقله ما كانش مستقر قوي، عشان كده لما سان هجم عليه من فوق ما قدرش يدافع في الوقت المناسب والطعن في كتفه. بس هو كان قدر يحط سكينه تحت رقبة سان، وده معناه إنه هو اللي كسب الماتش. سان قبل هزيمته بسعادة، ومع بداية طلوع الشمس ساعد لوج يضمد جروحه. وهو بيعمل كده اعترف إنه ما كانش متوقع يخسر قدام لوج، ولوج قال إن سان كان ممكن يكسب بسهولة بما إنه ما استخدمش السحر. سان ما اعتقدش كده، وحتى انتقد رفض لوج إنه يستخدم السحر، بس لوج قال له إن استخدام السحر كان هيخلي المعركة ملهاش معنى. سان ساعتها مدحه عشان أدرك الاختبار كان عن إيه بجد، وقال بفخر إن الحاجة الوحيدة اللي فاضلة للوج يعملها هي إنه يكتسب خبرة. من اليوم ده ورايح سان خد لوج معاه في كل مهمة كان عنده، وعلمه كل حاجة لازم يعرفها عن الشغل في المجال ده. في ليلة من الليالي وهما راجعين البيت من زيارة مريض، سان بلغ لوج إن الجزء الأخير من تدريبه هيتضمن إنه يتنكر في هيئة تاجر. شرح إنه رتب إن شخصية وهمية تتولد في نفس الوقت اللي لوج اتولد فيه لرئيس شركة بالور التجارية. الطفل الوهمي ده اتسمى أليك بالور، ورئيس عيلة بالور وافق إنه يسجله في سجل العيلة بتاعهم عشان كان مدين لسان بخدمة.
سان ساعتها قال للوج إن مهمته كانت إنه يعيش كأليك بالور لمدة سنتين جايين ويتعلم إزاي يبقى تاجر ويبني شبكة علاقات خاصة بيه باستخدام المنصب ده. بعد كام يوم اتعملت حفلة عشان يحتفلوا بمغادرة لوج، واللي حضروا كانوا أفراد العائلات الفرعية. ساينس كان بيشيد بلوج وكلهم وافقوا ما عدا واحد غبي أهبل إن لوج جاهز يخوض الاختبار الأخير. الغبي ده كان اسمه رانا، وقال إنه عمره ما هيقبل لوج كقائد جاي لعيلة تواداي. ده كان عشان بعد ما راف أول ابن لسان مات، را بقى هو اللي عليه الدور للمنصب. بس هو اتأخر بعد ما لوج اتولد وهو كاره ده. عشان يحل الموضوع سان أعلن إن الولدين هيتخانقوا، وقال إن اللي هيكسب هو اللي هيكون القائد الجاي للعيلة. أول ما الكلام خرج من بوق كوان، رانا لقى نفسه تحت رحمة لوج. عشان الأخير كان اتسلل وراه وماسك سكينة على رقبته. رانا قال إن لوج غش، فالسيون أمر لوج يشيل السلاح ويتخانق بإيديه. ده برضه ما اداش رانا أي ميزة عشان لوج كان وقعه على الأرض في ثواني والكل هلل له. بعدين لوج زار رانا عشان يشوفه عامل ايه، والولد اعترف انه متضايق انه خسر قدام حد اصغر منه. لوج قال له ما يزعلش، عشان لو حد المفروض يزعل انه خسر قدامه يبقى ابوه. را اتفاجئ بده عشان كان رافض يصدق ان العظيم خسر قدام عيل لما الخبر انتشر لاول مره. لوج اكد له ان ده مش كذب، ووعد رانا انه هيعامله كويس لما يستلم شغل العيله لو وافق يبقى واحد من رجاله. السبب بتاعه كان ان رانا فارس كويس وانه محتاج ناس شاطره زيه حواليه، وما شافش اي حاجه غلط في الموضوع ده. روافق يبقى تابع للوج، وفي المقابل لوج أهداه سيف مصنوع من نفس خامة السكينة اللي كان أداها لدية من سنين. تاني يوم لوج وتارت سابوا منطقة تواثا داي وراحوا مدينة ميلتو اللي كان المفروض يبدأ فيها حياته الجديدة كشخص خارج عن القانون. قبل سنتين من ما لوج وتارت نقلوا لميلتو، كان في مجموعة عيال شوارع كانوا بيكسبوا عيشهم من إنهم بيعملوا جولات للسياح. العقل المدبر ورا عمليتهم كلها كانت بنت اسمها مها، اللي كانت دايما أول واحدة بتقرب من الزباين المحتملين. في يوم من الأيام بعد الظهر مطر مفاجأة وقفت جولاتهم لليوم ده، فالبنات قعدوا تحت بيتهم المؤقت وعدوا مكاسبهم. وهما بيعملوا كده وبيتناقشوا، رجالة فجأة ظهرت وحاولت تمسكهم. باستخدام سحرها مها وقعت واحد من الرجالة، وده أدى فرصة لصاحباتها يهربوا من اللي بيطاردوهم. للأسف حتى لو البنات جريوا بأقصى سرعة عندهم، الرجالة برضو مسكوا مها واتنين تانيين، وبعدين حملوهم في عربية كارو وساقوا لمكان على أطراف المدينة. صاحب المكان مستر تورين بلغ البنات إن المكان ده هو بيتهم الجديد، وقال طول ما هما بيعملوا اللي بيتقال لهم مش هيكون عندهم أي مشاكل. نوين اعترضت وقالت إنهم مش عايزين يعيشوا في ملجأ أيتام، بس لويد الراجل اللي كان جابهم هناك ضربها في وشها. شريك البشري المرسوم وحش. بعدين قال للبنات إنهم لو فكروا يعصوه تاني هيواجهوا عواقب أقصى من مجرد خبطة صغيرة. بعد كده البنات اتخدوا لبيت صغير اللي كان فيه باقي صحباتهم محبوسين، وكلهم ارتاحوا إن محدش اتأذى. إيفا أكبر واحدة في البنات شرحت لمها والباقيين إن الرجالة جابوهم هناك عشان الفلوس. اتضح إن مرات حاكم المنطقة كانت بتدي فلوس للناس اللي بتاخد أطفال ملهاش عائلات، وتورين قرر إنه عايز يستمتع بالفلوس دي. البنات كانوا لسه بيتكلموا عن وضع الرعاية البديلة المزعوم ده اللي اتحطوا فيه لما لويد رجع ومعاه شوال أكل. رمى الشوال على الأرض وقال للبنات إنه في أكل يكفيهم أسبوع. بعد ما مشي البنات قاموا وعملوا أي حاجة من الأكل القليل اللي كان متوفر ليهم، وهم قاعدين حوالين الترابيزة وباصين على أكلهم عبروا عن حزنهم على الوضع اللي هم فيه، بس حاولوا يبصوا على الجانب المشرق وشجعوا نفسهم بأنهم كلهم مع بعض. في الأيام اللي بعد كده اتعاملوا أسوأ من سندريلا واتضربوا على أقل حاجة وهم بيحاولوا يعملوا الشغل اللي مطلوب منهم. تورين زعق للويد عشان ضربهم، مش عشان كان مهتم بيهم، بس عشان كان بيعتبرهم بضاعة مش عايزها تتضر. الظهر ده جه ومعاه كنت فيك اللي مشي في الورشة، وبعد ما بص على كل بنت دفع لتورين فلوس وقال له مين يجيب له عنده في سكنه الليلة دي والبنات بيعملوا العشاء. لويد جه عشان إيفا ومها. لما البنتين طلعوا بره أمر إيفا إنها تقلع هدومها وبعدين كب عليها جرد المايه، وبعد كده أمر مها إنها تدعكها وتنظفها وتلبسها واحد من الفساتين الحلوة اللي كانوا عملوها قبل كده. أول ما إيفا لبست واتظبطت مشيت مع لويد، بس رجعت بعد كام ساعة شكلها حزين ومتضايقة. جريت على الزريبة عشان تعيط، ولما مها لقيتها اترجتها إنها تبعد عنها، فمها وقفت هناك وسابتها تعيط براحتها. للأسف دي كانت آخر مرة إيفا تبين أي نوع من المشاعر، عشان كل ما كانت بتتسلم لرجالة كل ما النور كان بيموت في عينيها. قرايب كانت بتسلي الخنزير العجوز القذر ده تورين، ولما الباقيين اشتكوا للويد من طريقة معاملة إيفا قالهم يسكتوا. بعد كده بفترة قصيرة البنات الباقيين مع دمها بدأوا يشتغلوا كمرافقات للرجالة الكتير اللي تورين كان بيتعامل معاهم. في ليلة من الليالي بعد ما نو رجعت من المكان اللي كانت اتبعتت ليه، استخبت في الزريبة بتعيط بنفس الطريقة اللي إيفا عيطت بيها لما اتسلمت أول مرة. في الآخر زهقت من العياط وقررت إنها خلاص مش هتكون بقرة حلوب لتورين. فقبل ما مها تلحق تتصرف بدأت تشوه وشها بمنجل. مها قدرت تاخد الأداة منها، بس الضرر كان حصل خلاص، ونو قالت وهي بتعيط إن محدش هيعوزها دلوقتي بعد ما بقت شبه وحش فرانكنشتاين. بعد سنتين من الحادثة مها كانت في طريقها عشان تقدم شاي لتورين لما سمعته هو ولويد بيتكلموا عنها. اتضح إنهم كانوا مستعدين يبدأوا يبيعوها زي ما عملوا مع البنات التانيين، والأسوأ كان تورين بيعبر عن رغبته المقرفة إنه يروضها ويخليها بتاعته. مرعوبة مها جريت على الزريبة وصور وشوش أصحابها الحزينة والمكسورة بتيجي في بالها. لما وصلت هناك مسكت منجل وهي بتتساءل لو عملت نفس اللي نو عملته هل ده هيمنع الفظائع اللي هتحصلها، بس هي ملحقتش تعرف. ده كان عشان لوج وهو لابس شخصيته المزيفة إيليج ظهر فجأة وراها وقالها إن تيراس مش لايق عليها.
بعد كده تورين جمع كل البنات في الورشة وعرفهم على لوج وشرح إن لوج عايز ياخد واحدة منهم. بعد كده لوج قرب من مها، وبعد ما سألها هي إيه قالها إنها اللي عايزها تنضم لعيلته. في الأول تورين حاول يقنع لوج إنه مياخدش مها، بس لوج عرض أكتر من اللي كان ناوي يبيعها بيه اللي بيقلد مستر كرابس، فوافق على الصفقة. الشرط الوحيد اللي حطه كان إن لوج يرجع لمها بعد 3 أيام بحجة إنها محتاجة تجهز لرحيلها كويس. على طول مها فهمت الخطة اللي بيحكيها الواد القذر ده وحاولت تتوسل للوج إنه ياخدها في نفس اللحظة، بس تورين سكتها بنظرة حادة. طبعا لوج لاحظ ده وقال لتورين إن مها مينفعش يجيلها أي أذى عشان هي دلوقتي جزء من عيلته، وتورين اداله كلمته. في الليلة دي مها استحمت ولبست عشان أول ليلة ليها بره، والعربية الكارو كانت ماشية ناحية سكن الخنزير اللي ملوش لازمة اللي دفع تمنها. تورين قالها إنها أول ما ترجع هيلعب معاها لحد ما لوج يجي ياخدها. مصدومة من طريقة لمسه ليها ومش عايزة تتنجس، مها نطت من العربية الكارو وحاولت تجري. للأسف لويد كان كمان بيستخدم المنع فلحقها قبل ما تقدر تبعد. مها توسلت له يسيبها تمشي، وهو قالها إنه هيعمل كده بس لو سمحت له يدوق رحيقها اللي لسه محدش لمسه. كان بيحرك إيديه القذرة على جسمها فوق وتحت لما لوج ظهر وضربه علقة موت. تورين وصل بعد ده على طول وقال للوج إنه مينفعش ياخد مها معاه، بس لوج قال إنه يقدر عشان تورين كسر وعده إنه ما يأذيهاش. لويد قام تاني في اللحظة دي، فأمر تورين لويد إنه يهجم على لوج ومها الاتنين، وقال إنهم هيبيعوا لوج لمملكة جنبهم. لويد نفذ أوامر تورين واتضرب علقة جامدة من لوج اللي مسك تورين تحت تهديد السكينة بعد ما خلص على لويد. في نفس الوقت طارت عملت نفسها مها وراحت تزور النبيل اللي دفع تمنها، وبينما الراجل كان بيقلعها هدومها كام حارس هجموا عليه واعلنوا انه اتقبض عليه بتهمه الاتجار بالبشر. ولرعبه الشديد لما الشمس طلعت تاني يوم وشمها اللي كان مشوه اتعالج ومها قدرت ترجع بيتها مع لوج اخيرا. بعد اسابيع بالور قدم للوج اوراق تبني مها واللي كانت بتوضح انها بقت فرد من عيله بالور. في يوم تاني بالور زار لوج ومعاه رسم تخطيطي لمحل تبع شركه التجاره بتاعته وشرح له انه عايز لوج يستلم المحل ده. المحل ده كان زمان محل خمور، بس المحل فشل وما بقاش ماشي كويس زي آخر علاقة ليا، فكان بيتمنى لوج يلاقي استخدام أحسن ليه. لوج وافق ياخد المشروع ده ووعد إنه هيفكر في فكرة متفشلش وتتحرق. في نفس الليلة بعد ما لوج روح البيت اتعشى مع طارت ومها وهما لسه قاعدين على السفرة حكى لهم عن زيارة بالور. قال إنه عنده فكرة بالفعل عن المحل عايز يبقى إيه وشرحها للبنات اللي وافقوا إنها كويسة. خطته كانت بسيطة، يعمل منتج يجذب انتباه الناس خصوصا الستات النبيلات بما إنهم بيحبوا النميمة، وبعدين يبني شبكة معلومات تخدم أغراض الاغتيال بتاعته. قال إنه عايز يبيع مستحضرات تجميل وحلويات، بس مها وضحت إن الحاجات دي منتشرة في ميلته وهيبقى صعب يدخل السوق بيها. لوج ابتسم بس وطمنها إن عنده المنتج الصح اللي هيوصل محلهم لقمة سوق مستحضرات التجميل. بعد فترة كده لوج عزم الأستاذ والأستاذة بالور على اجتماع عشان يناقشوا المنتج الجديد اللي كان ناوي يبيعه في المحل. بالور كان متحمس يشوف المنتج، بس مراته كانت مكشرة شوية وقاسية على لوج عشان كانت مقتنعة بجد إنه ابن جوزها اللي مش شرعي وكانت بتكرهه عشان كده. لوج طنش تعليقاتها السخيفة وراح على طول لجزء العرض في الاجتماع عشان يعرض منتجه الجديد اللي طلع مرطب بما إن المرطبات واللوشنات ما كانتش موجودة في العالم ده لسه. لوج كان متأكد إنه هيعمل ضجة في السوق، شرح إزاي المرطب بيشتغل وخلى مرات بالور تستخدمه عشان يثبت إن ده اللي هو قاله بالظبط. هي كانت شاكة، بس بعد ما جربته وشافت إنه زي ما لوج قال بالظبط بطلت تبقى واقحة معاه، بس وضحت إنها لسه بتكرهه أكتر ما الناس كرهت جابي على اللي عملته في ساشا. بالور سألها لو ممكن تنشر الخبر عن المرطب بين صحابها، والست طمنتهم إنها هتعمل كده، لدرجة إنها قالت إنها هتعلن لوج ابنها قدام الناس كلها لو ده معناه إنها هتاخد مرطب أكتر. لما سمع كده بالور قال للوج إنه هيركز موارد الشركة على الإنتاج الضخم للمرطبات وطلب منه يوظف ناس أكتر. لوج اقترح إنه يهدي شوية وشرح إنه لو وظفوا عمال أكتر من اللازم عملية الإنتاج كلها هتبقى في خطر عشان ممكن يبيعوا التركيبة للمنافسين بتوعهم. لما شاف الحكمة في كلام لوج بالور سأل هياخد وقت قد إيه عشان يجهزوا الإنتاج الضخم صح؟ ولوج رد إنه هياخد حوالي شهر. المشكلة الوحيدة اللي هيواجهوها كانت في سر دواء الإجازة اللي محتاجينه لإنتاج المرطب. بعد كده عرض على بالور المصاريف المتوقعة، ولما الراجل بدأ يعبر عن شكوكه لوج أقنعه إنهم ماشيين صح. في الآخر بالور وافق على تكاليف الإنتاج ولوج ماشي مع طارت عشان يبدأوا التجهيزات، وهم في الطريق ناقشوا إزاي الصفقة دي هتدعم اقتصاد منطقة توتا. ولوج كشف إنه مش هيعلم شركة بارلور إزاي تعمل المكون السري عشان يفضلوا شايفينه كنز قيم. بعد 6 شهور بالظبط محل مستحضرات التجميل بتاع لوج أورنا كان أكتر محل بيتزار في المدينة، والستات داخلة خارجة من المكان عشان يشتروا المرطبات. مها وأصحابها كانوا هم المسؤولين عن المحل وكانوا ماشيينه زي المكنة المتزيتة. لوج وطارت قعدوا في قهوة قريبة بيتفرجوا على المحل، ولوج اعترف إنه متوقعش المحل يكبر كده في وقت قليل قوي. طارت قال إن نجاح المحل كان معروف حتى بره المملكة وكانوا بيستقبلوا طلبات من أميرات وستات نبيلات من ممالك تانية. ده خلى لوج يحس بالفخر بنفسه ومبطلش يتفخر بشكل واضح إنه بقى راجل مشهور. طارت بعد كده قال للوج إنه راجل طيب عشان وظف صحاب مها يشتغلوا في المحل، بس هو قال إنه ملوش دعوة بالموضوع ده. دي كانت فكرة مها إنها توظف البنات، بس طارت لسه كان مصدق إنه لو ما كانش طيب القلب كان هيرفض الفكرة زي ما الكراش بتاعتك رفضتك. الكلام بعد كده اتحول للمنافسين بتوعهم اللي كانوا بيبعتوا الجواسيس بتوعهم لمصانع بالور عشان يعرفوا إزاي يعملوا المكونات السرية.
من التقارير رشوا الموظفين عشان يقولوا اللي يعرفوه، بس برضه معرفوش ياخدوا المعلومات اللي بيدوروا عليها. في الليلة دي ولاج نايم في السرير حس بحد بيتسلل للمكان بتاعه، بس ما حاولش يوقف الشخص ده، ساب تارت وما يتصرفوا في الموقف. وبعد ما البنات مسكوا المتسلل نزلوه القبو. لما ليوج راح يطمن عليهم بعد كده شاف ان البنات قلعوا الراجل وربطوه في كرسي، شكرهم عشان طبقوا الحاجات اللي علمها لهم ووقف يتفرج وهما بيعذبوا الراجل وبيستجوبوه. بعد كام يوم ليوج ساب مها وطارت لوحدهم في البيت عشان كان مسافر يزور ديا زي ما كان بيعمل كل سنة من ساعة ما اتقابلوا. ديا فرحت لما شافته لما وصل، وكملوا اليوم كله بيراجعوا التعاويذ اللي كتبتها وبياكلوا شوكولاتة ويشربوا شاي ويحكوا لبعض اللي فاتهم. لما جه وقت انه يمشي وادعوا بعض ووعدها انه هيشوفها الشهر اللي بعده. لما رجع البيت طرت ومها جم اوضته عشان يقضوا الليل. لما صحيه الصبح ليوج اكتشف ان عسكريته الصغيرة كانت صاحية قبل ما يفتح عينه بكتير. لما البنات فهموا ايه اللي بيحصل حاولوا يقنعوه يسيبهم يعملوا له بايديهم وببقهم، بس ليوج رفض عشان مش عايز علاقتهم تتغير. بعد كام ليله 2 من صحاب مها كانوا مروحين البيت لما رجاله 2 هجموا عليهم وحاولوا ياخدوا فلوسهم. لحسن الحظ مها وصلت في الوقت المناسب بالظبط زي فتيات القوه وانقذتهم. بعد الحادثه دي بشويه طارت رجعت من ساحه المعركه اللي ليوج كان باعتها ليها عشان تكتسب خبره قتاليه اكتر. البنت قدمت للوج الازرار اللي كانت واخداها من جثث اعدائها، ولج أشار إن التصرف ده بيعمله السايكوباتيين، وقالها كمان إنه سمع حكايات عن إنجازاتها في ساحة المعركة، وقال إن الكل كان بيسميها فتاة المعركة السريعة زي البرق. طارت ما عجبهاش الاسم ده وترجت ليوج إنه ما يقولهاش كده، فسكت وشرب رشفة من مشروبه وهو بيراقب أورنا من ترابيزته. الشغل كان لسه مزدهر وكان مخلي مها تستخدمه كطريقة لجمع المعلومات وإدارة الفلوس. ليوج كان مشغول برضه عشان شعبيته الجديدة جابت له دعوات لحفلات حصرية بيعملها النبلاء في المنطقة. حضور الحفلات دي وفر له علاقات ومعلومات ممكن تكفيه عمرين. في نفس اليوم بعد كده ليوج قعد مع مها وهي بلغته ان كل حاجه بقت جاهزه عشان تدير المحل وهو مش موجود. بالصدفه السنتين اللي كان مديهم كانوا قربوا يخلصوا، وكان عايز مها تكمل اداره المحل وهو يرجع لحياته الطبيعيه. وعدت انها هتكبر الماركه وشاركت خططها عشان توسعها لاماكن تانية. واحد من الاماكن اللي لقيتها كان محل ملك شركه تجاريه كانت مزدهره زمان وكانت بتبيع اصولها. ليوج عرف المكان عشان وهو بيجمع معلومات عن مها اكتشف ان المحل ده كان اول محل فتحه ابوها. ابو مها كان تاجر كان عنده شركه تجاريه مشهوره، بس هو ومراته اتقتلوا على ايد دراعه اليمين اللي استولى على الشركه. بدل ما تحاول تبقى باتمان مها هربت من بلدها بعد موت اهلها عشان كانت خايفه تقابل نفس المصير. وهو بيبص على الخطط اللي قدامه لوج استنتج ان مها كانت بتحاول تسترجع اللي يخص عائلتها. ده خلاه يقول لمها انه مش فارق معاه لو هي دخلت مشاكلها في شغلهم طالما هتحقق نتائج ايجابيه. مها حست بالامتنان انه محاولش يوقفها او يحبطها ووعدت انها مش هتخذله. في اللحظة دي سمع وخبط على الباب، فمها طلبت من البنات يدخلوا بما إنهم كانوا هم اللي موجودين. ولما دخلوا الأوضة جابوا للوج شاي أعشاب كانوا اشتروه عشان يودعوه، شكروا على الحاجات اللي عملها عشانهم وعبروا عن حزنهم إنه ماشي، لكن هو وعد إنه مش هينساهم وطلب منهم ياخدوا بالهم من المحل وهو غايب. بعد كام يوم مها ساعدت لوج يجهز لسفره من ميلتو لتوا داي، واتفاجئت لما رجع شعره للونه الأصلي. لما طارت دخلت الأوضة وهي لابسة لبسها المميز مها مدحت شكلها. بعد كده التلاتة خرجوا بره، بس قبل ما لوج وطارت يركبوا عربيتهم وقفوا عشان يتكلموا مع مها. لوج فكرها إنها المسؤولة عن أورنا وكل حاجة تانية إليج بالور سايبها وراها، ووعد إنه هيحافظ على شغله شغال. طارت اعتذرت إنها سابتها لوحدها في ميلتو بما إنهم كانوا قربوا من بعض طول الفترة اللي قضوها سوا. مها طمنتها إنها مش زعلانة وقالت إنها مبسوطة إن لوج معاه طارت حتى لو كانت غيرانة إنها ما قدرتش تروح معاهم. بعدين اديت لوج العروسة الصغيرة اللي عملتها له عشان يفتكرها بيها، واعترفت إنها من ساعة ما اتقابلوا أول مرة كانت بتشك فيه، وده كان بسبب النصيحة اللي أبوها اداها لها عن الشك في الناس قبل ما تتعلم تثق فيهم. مها قالت له إنها عارفة إن السبب الوحيد اللي خلاه عايزها هو إن عندها مانع وإنه عايز يستخدمها عشان ينفذ مهماته. لكن بالرغم من السبب الأناني ده هي كانت مبسوطة إنه لقاها مفيدة واختار إنه يخليها جنبه. بعد كده وفي طريقهم لمنطقة توا العربية قابلت شوية وحوش ذئاب. طارت طلبت من السواق يستخبى جوه العربية وهي طلبت من لوج يسمح لها تتعامل مع الوحوش لوحدها. بعد ما لوج وافق طارت طلعت رمحها وقطعت الوحوش بسهولة من غير ما تتعب. لوج انبهر بطريقة حركتها وده بين قد إيه هي اتحسنت على مدار السنتين اللي فاتوا. بعد ما شكر طارت على شغلها الممتاز لوج بص حواليه وقال لنفسه إن البطل مش هيتأخر في الظهور بما إن الوحوش بدأت تتحرك في أراضي البشر. بعد شوية عربيتهم وصلت لتوا داي، بس قبل ما يروحوا البيت لوج وطارت وقفوا عشان يتكلموا مع أهل البلد. الناس كانوا مبسوطين إن سيدهم الشاب رجع البيت وشكروه على الشغل مع البالرز، أدواله شوية أكل. ولما العربية وصلت أخيرا لقصر توا داي إزري حضنت لوج كأن حياتها متوقفة على كده، قالت له قد إيه وحشها وقالت له إنه مش مسموح له يمشي تاني. بس لوج وضح إنها بتبالغ، ولما خلصت دلع فيه حولت انتباهها لطارت وشكرتها إنها استحملت ابنها النكدي. لوج سأل على أبوه وأمه، قالت له إنه في مكتبه، فلوج ماشي عشان يكلمه. ولما دخل المكتب سيون رفع راسه من الشغل اللي كان بيعمله ورحب بوجوده. بعد كده هناه على إنه خلص تدريبه الأخير، قال إن لوج بقى راجل بجد وإنه فخور بيه. وبعدين دخل في الجد، قال للوج إنه بعته يتدرب كتاجر
مش بس عشان يجمع معلومات وعلاقات تساعده كقاتل، لكن كمان عشان يعيش حياة مختلفة عن طريقة التوا. وقال إنه شايف إن لوج ممكن ينجح كقاتل وتاجر في نفس الوقت، وكشف إن بالور كان جاي يتكلم معاه بخصوص الموضوع ده. بالور كان شايف إن لوج هيبقى تاجر شاطر، ونصحه إنه يسيب شغلانة القاتل ويركز في التجارة. سيان قال إنه مش هيمنع لوج لو قرر إن بالور صح وإنه مش عايز يعيش حياته كقاتل. لوج طلب من سيان إنه يهدي شوية، وشرح إنه بالرغم من إنه استمتع بوقته كتاجر، مفيش حاجة هتغير حقيقة إنه اتولد عشان يبقى تواثا داي حقيقي. سيان سأله لو هو متأكد من قراره، ولوج حلف إنه متأكد. قال إن العيشة اللي اقترحها بلور كانت حلوة وحلم، بس اختيار الحياة دي كان معناه إنه مش هيقدر يتجوز ديا اللي هي حب حياته، لأنها نبيلة وهو مش واحد منهم. سان ضحك بعد ما سمع الكلام ده، بس شكر لوج على ذوقه الحلو وقال إنه حر يعيش بطريقة التوا. بعد ما الموضوع ده اتوضح، سان كلف لوج بأول مهمة ليه واداله التفاصيل اللازمة. الهدف بتاعه كان نبيل فاكر نفسه بابلو اسكوبار الجديد، لأنه كان بيبيع أسرار عسكرية للممالك اللي جنبهم مقابل مخدرات. سيان قال للوج إنه حر يتصرف في المهمة زي ما هو شايف، ووعده إنه مش هيتدخل. بعد ما ساب مكتب أبوه، لوج رجع أوضته وشرح لتارت المهمة بتاعتهم. الهدف كان الكونت أسبينور، ولوج قال إنه الأول هيعمل تحقيق بنفسه عشان يشوف لو الراجل ده يستاهل يتصفى بجد. كتب رسالة مشفرة وعمل ترتيبات عشان يتسلل لبيت الكونت، وخلى حمام زاجل يوصلها لمها. تاني يوم إزري ورت لوج صور 3 بنات وطلبت منه يختار اللي تعجبه. لما سأل ليه، قالت إن البنت اللي هيختارها هتبقى عروسته المستقبلية، فلوج قالها إنه مش مهتم بجواز الصالونات. أمه ما عجبهاش الكلام ده وبدأت تشتكي إنها كبرت في السن وعايزة تشوف أحفادها خلاص. تارت سكتت وهي بتقول كل الكلام الغريب ده، بس لوج لاحظ قد إيه هي بتعافر وبتتخانق مع نفسها عشان ما تقولش حاجة مش مناسبة، فإدالها الإذن إنها تتكلم. تارت وهي ممتنة للفرصة دي قالت لإزري بألطف طريقة ممكنة إنها أسوأ من الأمهات المتدخلة في مسلسل بريدجرتون، وقالت لها كمان إن لوج لسه صغير قوي على إنه يفكر في الجواز. بس إزري ردت وقالت إن طالما هو يقدر يقوم بالواجب يبقى كبير كفاية على الجواز. فجأة فكرة خطرت في بالها واقترحت إن تارت تبقى أم عيال لوج لأنها عندها مانع ومفيش معاها أي مشاكل. على عكس معظم النبلاء، تارت اتفاجئت بكلام الست دي وبدأت تحس بالإحراج، بس هي ما رفضتش الفكرة. لحسن الحظ لوج اتكلم وقال لأمه تبطل تقول كلام فارغ، بس الست ردت وقالت إنها مش بتقول كلام فارغ، قالت إن لوج بيتعامل معاها بطريقة مش منطقية وقاسية، وبعدين حاولت تتلاعب بيه عشان يفكر في فكرتها بإنها عملت دراما وعيطت. طبعا تصرفاتها ما أثرتش على الولد اللي قلبه حجر، وقال لنفسه إنه لازم يشد حيله أكتر لو عايز يسيطر على أمه. ولما الليل جه، ليوج وتارت لبسوا وخرجوا من البيت عشان يعملوا استطلاع على الكونت والمنطقة اللي بيحكمها. وبما إن ليوج كان عايز يعرف كل تفصيلة عن الراجل ده، ليوج وتارت وصلوا منطقة الكونت الصبح بفضل سرعتهم الخارقة. وهما ماشيين لاحظوا وجود جنود كتير مصابين، وحسب كلام لج الرجالة دول كانوا كده عشان اتجبروا يدخلوا معركة مستحيل يكسبوها. وده كان بسبب إن العدو كان عارف استراتيجياتهم الحربية عشان الكونت باع لهم الأسرار العسكرية. وبعيداً عن المنطقة العامة، الاتنين دخلوا طريق أهدى وخبطوا في بنت بتبيع مربى. البنت طلبت منهم يشتروا شوية، فتارت خدت برطمان منهم ودته للج اللي داق اللي جواه. في اللحظة اللي بعدها مسك السلة من البنت ورماها على الأرض وكسر كل البرطمانات اللي فيها. البنت وهي متلخبطة حاولت تنقذ بضاعتها في نفس اللحظة اللي جه فيها 3 بلطجية شوارع وحاولوا يخوفوا ليوج وتارت. زي ما كان متوقع، الثنائي القوي ده خلص على الرجالة بسرعة ووقعوهم في الأرض على طول. وبعد كده تارت سألت لو دول اللي مسؤولين عن توزيع المخدرات. ليوج قال لها إن الرجالة دول مش مهمين، وقال إنهم طول ما سلسلة القيادة والإمداد موجودة هيفضلوا موجودين. وبعدين قرب من البنت وسألها لو كانت تعرف إيه اللي في المربى اللي بتبيعها. كل اللي قالته إن مامتها محتاجاه ورفضت تتكلم أكتر من كده. ليوج وتارت بعد كده وصلوها البيت وشافوا إزاي أمها المدمنة فقدت أعصابها لما البنت قالت لها إن معهاش المخدرات، ولما بان إنها ممكن تأذي البنت. ليوج تدخل وسيطر على الست وثبتها على الأرض. البنت حاولت تتدخل، بس تارت مسكتها وخلتها تتفرج على ليوج وهو بيضرب نقطة ضغط معينة في ظهرها ووقعها مغمى عليها. على طول البنت جريت على مامتها وهي حضناها في دراعاتها. ليوج شرح لتارت إنه عمل كده عشان جسم الست ما بقاش محتاج المخدرات، لكن مهارته ما قدرتش تعمل حاجة في الإدمان النفسي اللي كان عندها للمخدرات. وبعد ما شافوا كفاية رجعوا لتواي في نفس اللحظة اللي كانت فيها شحنة مستحضرات التجميل من أورنا بتتنزل. جوه الشحنة مها كانت مخبية رسالة، وبعد ما قراها ليوج أكد إن الكونت فعلا بيدير عصابة لتجارة المخدرات وقرر ينهي حياة الكونت. بعد كام يوم ليوج ومها سافروا لبيت الكونت عشان يزوروا مراته باستخدام أحدث منتج من أورنا كتذكرة دخولهم للبيت. بعد ما الست جربت المنتج سألت السؤال اللي ب1,000,000 جنيه، ليه اختاروها هي؟ ليوج شرح إن ده عشان كانوا عايزين يركبوا قطار شهرة جوزها. الست اللي ما كانتش شاكة في حاجة وافقت إن جوزها كان ماشي كويس الفترة اللي فاتت وإن النجاح ده خلاه مشهور بين زمايله. في اللحظة دي دخل الراجل المهم، وبعد ما اتكلم مع مراته حاول انتباهه لليوج ومها. ليوج عرف نفسه على إنه إليج بالور ونجح إنه يطبل للراجل ومسابلهوش أي مجال يشك في وجوده في بيته. فانكر شكر الاتنين عشان رسموا ابتسامة على وش مراته، وقال إن الست بتحب مستحضرات التجميل بتاعتها تقريباً قد ما بتحبه. وبعدين راح يودع مراته عشان كان لسه عنده شغل يخلصه، ولي كل اللي عمله إنه كان بيراقب الاتنين في هدوء. في يوم تاني ليوج اتعزم على حفلة في بيت فانكور،
وكالعادة كان محاط بمعجبين واللي بيحبوه، بس لما مرات الكونت دخلت ومعاها المرطب الجديد الستات سابوه لوحده واتلموا حوالين مرات الكونت بدل منه. فينور قرب من ليوج بكاس نبيت واعتذر له انه استغل شعبيته عشان الحفلة بتاعته. ليوج طمنه انه متضايقش وحاول يتكلم معاه في الشغل، بس فينور قال له ان شغله صغير ومش النوع اللي شركة بالور التجارية ممكن تهتم بيه. ليوج ما ردش على الكلام ده، بس ما قدرش يمنع نفسه انه يبص للراجل بعد كده. بقية الحفلة ليوج اختلط بالضيوف وشرب نخب مع مها وفضل عينه على الهدف طول الوقت. في نفس الليلة بعد ما الحفلة خلصت، ليوج وطارت رجعوا لمنطقة فينور عشان ينفذوا مهمتهم باستخدام المعلومات اللي مرات الكونت كانت اديتها له من غير قصد عن حب جوزها للشرب في التراس قبل النوم. ليوج عرف فين هيكون هدفه، وبما انهم فضلوا على مسافة بعيدة ليوج استخدم عينيه الغامضة عشان يركز على فينور، واول ما الراجل بقى في المدى ضرب النار ووقعوا على طول. بعد كام اسبوع ليوج وطارت رجعوا من رحلة تدريب في جزيرة مهجورة واستقبلتهم مها. وهم في طريقهم للبيت قالت لهم ان عندها اخبار حلوه ووحشه، وبدات بالاخبار الحلوه. بلغت ليوج انها لقت الكنز الاسطوري اللي طلب منها تدور عليه. تارت سال ايه هو الكنز الاسطوري ده. فلك شرح انها اداه عندها قدرات ما تتصدقش بتفوق اي حاجه ممكن البشر يعملوها، كانت موجوده من زمان قوي ومينفعش تتدمر مهما حصل. وهو بيبص في التقرير المفصل اللي مها ادته له، شرحت له ان الكنز الاسطوري اللي لقيته كان الرمح السحري جولج، كان ملك لراجل اسمه ساتانتا ماجنوس والمعروف باسم كلب كيه، وهي كانت بتتكلم معاه عشان تشتري منه السلاح ده. الاشاعات بتقول ان ساتانتا هو البطل، بس ده لسه متاكدش، وهي ما كانتش عايزه تركز على التكهنات. ما طمنت ليوج انها هتوصل لاتفاق مع ساتانتا وهتشتري منه الرمح. وبعدين قالت له الاخبار الوحشه، وهي ان حرب اهليه قامت في مملكه ده وعيلتها انضمت للحرب كجزء من جيش المملكه. ليوج وطارت اتصدموا من الكشف ده، بس ده كان مجرد قمه جبل التلج عشان مها ما كنتش خلصت الاخبار الوحشه. بلغتهم ان قوات المتمردين معاهم راجل بيصعب الامور على الجنود، والراجل ده ما كانش غير ساتان ماجنوس. تاني يوم لوفر بوي ظهر في بيت ديا من غير ميعاد، فخلتها تضايقه انه وحشها، وبعدين عزمته يدخل جوه وهي بتصب شاي ليهم. سالته لو كان جابلها شوكولاته، ليوج قال انه ما جابش، فطلبت منه يجيب شوكولاته المره الجايه اللي يجي يزورها فيها، بس هو مردش. تصرفاتها حيرته، فسال عن الحرب ولو كان صح ان الامور في المملكه كانت سخنه. ديا ضحكت على الكلام ده وقالت انه بالرغم من اللي سمعه الامور حوالين منطقتها كانت هاديه نسبيا. لسه مش مقتنع، ليوج سال لو عيلتها مش متورطه في الحرب، وهي قالت له ما يقلقش عليهم عشان هم عيله من الصحراء الاقوياء. لوج مرضيش يسيب الموضوع يموت وقالها ان الاخبار اللي وصلته بتقول ان شويه نبلاء شتموا العيله المالكه وعملوا تمرد. دي شكرت لوج انه عنده كل المعلومات دي عن مملكه هو مش منها، وقالت بهزار لو مملكه سويل كان عندها قتله ارستقراطيين بتوعها ما كانش هيبقى في حرب. لوج طنش هزارها وقال لديا انه ممكن يرتبلها طريق امن ليها ولعيلتها عشان يخرجوا بره المملكه باستخدام وضعه كحاجه مش قانونيه. الاقتراح ده ضايق ديا، وقالت للوج انها مش عايزه مساعدته عشان مفيش اي حاجه في الدنيا تخليها تسيب ناسها وقت الشده. لكن في اللحظه اللي بعدها قلبت وقالت مفيش داعي تقلق على حاجات مش بايدها. قبل ما لوج يستوعب اللي هي لسه جايلاه قالت له انها عايزه تخرج وطلبت منه يجي معاها. لوج حاول يقنعها ما تخرجش وقال ان مش وقته خالص للحاجات دي، لكن ديا طنشته وخلته يختار لها فستان. قبل ما يسيبوا البيت غيرت لون شعرها عشان محدش يتعرف عليها، ومشيت مبسوطه في البلد وهي ماسكه ايد لوج. ما وقفوش ماشي غير عشان لوج كان عايز يعرف ديا عايزه ايه على الغدا. هو كان لسه بيعدد احسن الاطباق في كل المطاعم اللي ممكن يروحوها لما انتبه لتاجر معدي بحصانه. ديا سالته لو في مشكله، وهو قال ان الراجل ده جندي مخضرم، وشرح لها ان عنده حاسه سادسه لما الموضوع بيتعلق بالجنود. بمعنى تاني هو كان بيعرف امتى الجنود بيبقوا موجودين او قريبين، وكان بيقدر يعرف على طول ان البلد مليانه محاربين شاطرين. دي شرحت ان التجنيد جاب ناس كتير عندها خبره عسكريه للبلد عشان يقدروا يساعدوا في حاله اي طوارئ. وهما مكملين مشي دي لمحت محل فيه لعبه تصويب، فترجيت لوج انه يدخل معاها جوه المحل. طلبت منه يكسب لها دبدوب، لكن رفضت تخليه يستخدم سحره عشان هي اعتبرت ده غش. لوج ادرك انه حتى لو مستخدمش سحر الموضوع لسه هيحسسها انه غش، فقرر لوج انه يعلم ديا تعمل ايه بدل كده. اول رميه عملتها ما ظبطتش، فطلب منها تهدى وتعمل رميه تانية، وهي عملت كده بس فشلت. الرميه الثالثه هي اللي جت في الدبدوب، وديا كانت في قمه سعادتها بنفسها بسبب كده. بعد ما سابوا المحل ديا قالت للوج انها عايزه تاكل لازانيا، فراحوا مكان بيقدمها. وديا ولوج وهما بيتغدوا ديا علقت انها بتفضل اكل لوج عن اي حاجه تانية. هو بعد كده وعدها انه هيطبخ لها لما تيجي توا المره الجايه، ولسبب ما ابتسامتها اتحولت لنظرة حزينة. لوج لاحظ فسألها ايه المشكلة، وهي طمنته ان مفيش مشكلة قبل ما تقول له انه لازم يوفي بوعده. وهم راجعين قابلوا ولد صغير كان باين عليه انه تايه، فلوج خلى الولد يتكلم معاهم باستخدام دبدوب ديا كعروسة. الولد قال لهم انه كان اتفصل عن مامته بدري، فديا استخدمت سحرها عشان تحدد مكان الست عن طريق صوتها. اول ما حددوا مكانها خدوا الطفل ليها، وبعد ما العيله اللي اتلمت دي مشيت ديا خدت لوج لحمام ساخن. لوج كان متردد يدخل الحمام مع ديا لما ادرك انهم هما الاتنين بس اللي موجودين، لكن هي رفضت تسيبه في حاله وشدته معاها لجوه. قضوا شويه وقت في المايه، الاول كانوا بيلعبوا وبعدين طافيين، وديا بتحكي قد ايه هي بتحب بلدها. قالت انها مستنيه رجوع ابوها من ساحه المعركه وعشان كده ما قدرتش تروح معاه.
حتى لو ده كان عشان سلامتها. لوج وافق يحترم رغباتها، بس قال إنه لسه هيجهز الترتيبات حسابًا لو غيّرت رأيها. في اللحظة دي حاجة اتغيّرت والاتنين بطّلوا يحاولوا يفضلوا طافيين وغطسوا في المَيّة وهناك باسوا بعض وحضنوا بعض. بعد كده ديا ودعت لوج وقالت له إن بسبب الوضع مش هيقدروا يشوفوا بعض لفترة، وعدته إنها هتبلغه لما يقدروا يشوفوا بعض تاني، وهو قالها إنه هيكون مستني. قبل ما يمشي قالها إنه متشوق إنه يوفي بوعده ويطبخ لها أكلة تاني، والدية قالت إنها مش قادرة تستنى. وهو ماشي هي فضلت مبتسمة، بس أول ما عرفت إنه ماشي نزلت قناعها وأمرت ناسها إنهم يرخوا حذرهم. اتضح إن أهل البلد كانوا في الحقيقة عساكر عاملين نفسهم مدنيين، وبما إن لوج مبقاش موجود ما بقوش محتاجين يمثلوا. بعد فترة لوك كان نايم في حقله وباصص على العقد اللي ديا كانت اديتهوله من بعيد لما طارت جت تجري عليه. بلغته ان في مشكلة وهما الاتنين جريوا بسرعة على مقر إقامة تواتر النهاري. لما وصلوا لقوا أهله بيعتنوا براجل مصاب، وقالوا للوج إن الراجل ده ادالهم شغلانة. سيان قال إنه عايز لوج ينفذ الشغلانة دي ولوج وافق، بس لما عرف إن هدفه هي ديا اتصدم. اتضح إن بعد ما المملكة خسرت الحرب ضد المتمردين أبو داير تحمل المسؤولية كاملة، اتنازل عن معظم أراضيه وثروته، بس اللي في السلطة ما كانوش راضيين ودلوقتي حولوا انتباههم لديا عشان يتجنبوا سفك الدماء اللي ملوش لازمة والخناقات اللي ملهاش داعي. أبو ديا وافق إن ديا تتجوز جواز مدبر من اللي يختاروه، وديا كانت عارفة كده. لما جه وقت تسليم ديا ليهم عساكر أبوها رفضوا إن ده يحصل، هاجموا المبعوث اللي جه عشان ياخد ديا وحصنوا نفسهم والفيونين جوه القلعة. اللي حصل إنه مش بس العساكر اللي ما كانوش عايزين ديا تتسلم كأنها حتة لحمة، ده كمان المواطنين كونوا جيش متطوع عشان يساعدوهم في القتال. لما الأخبار وصلت للعيلة المالكة أعلنوا إن الكونت هو المحرض على حرب أهلية تانية، وأمروا قواتهم إنهم يحاصروا منطقة فيا، واستنتجوا إنهم عايزين ينهوا الحرب بإنهاء حياة دية. لوك سأل مين العميل وسيان كشف إن هو أبو دية الكونت فيكون. وضح إن الراجل المصاب اللي نايم على الأرض كان واحد من عساكر فيكون، وإنه خاطر بحياته عشان يجي ويوصل الرسالة. بس طلب فيكون ما كانش طلب اغتيال حقيقي، لأنه كل اللي كان عايزه إنهم يزوروا موت دية وياخدوها بعيد عن مملكة سويل. فيكون كان أدرك إنه حتى لو كسب المعركة المملكة هتفضل تبعت تعزيزات لحد ما يقعوا. بمعنى تاني مش هيرتاحوا غير لما الفيونين يتمسحوا من على وش الأرض، والكونت كان عايز يضمن سلام بنته بأي تمن. لوك سأل ليه قبل الشغلانة دي مع إن ولائهم لمملكتهم ورد إنه عشان هو مدين للكونت بدين. هو قال لو لوج رفض ياخد الشغلانة هو هيروح بنفسه، بس ما يقدرش يضمن إنه يوصل في الميعاد. لوج قعد يفكر كتير قوي في اللي عايز يقوله، وبعد ما وازن الإيجابيات والسلبيات قرر إنه ياخد الشغلانة دي حتى لو ده معناه إنه هيعرض مملكته للخطر. سيان شكره إنه غير مبادئه عشان ينقذ الشخص اللي بيحبه، وقال إنه ما غيرش مبادئه في حياته كلها غير مرة واحدة بس. لوج استغرب من كلام أبوه عشان طول عمره كان معروف عنه إنه راجل عنده مبادئ. سيان كشف إن المرة الوحيدة اللي غير فيها مبادئه كانت لما حارب عشان مراته اللي كانت من عيلة فيكون. يعني لوج كان على وشك يعمل نفس الحاجة اللي أبوه عملها من سنين فاتت. بعد شوية لوج جهز نفسه عشان يسافر لمنطقة فيكون، بس كان ناوي يروح لوحده عشان ما كانش عايز طارت تخلص المنى بتاعتها وهي بتحاول تجاريه. بس طارت رفضت تخليه يروح لوحده وقالت إنها هتسلفه سحرها عشان هو يوفر بتاعه. وهو مستغرب سألها لو كانت ناوية تشيله نص الطريق، فقالت له إنها هتستخدم تعويذة الرياح بتاعتها وهتشده معاها. لوج فهم قصدها، وبعد ما عملت حاجز انطلقوا يجروا. باستخدام الحاجز طارت كانت بتصد الهواء وبتقلل مقاومة الهواء للوج عشان كده ما يضطرش يستخدم طاقة كتير من عنده. مش بس كده، دي كمان كانت بتشده معاها بضغط سلبي، وده بطريقة ما كان تقريبا زي ما تكون شايلاه. لوج قدر ده، بس برضه ما قدرش ما يقلقش على طارت عشان الخدمة كانت بتتحمل كتير وبتتعب نفسها زيادة عن اللزوم عشانه. طارت ما كانش فارق معاها إنها بتتعب نفسها زيادة عن اللزوم عشان كل اللي كانت عايزاه إنها تكون مفيدة للوج. الموضوع إنها كانت عارفة من الأول خالص إن لوج ما خدهاش عنده غير عشان قواها زي ما هي بالظبط. كانت عارفة كويس قوي إنه تلاعب بيها عشان تفضل معاه، بس هو برضه اللي أنقذ حياتها، ومهما كانت نواياه هو إداها فرصة تانية في الحياة. وده السبب اللي خلاها ما تترددش أبدا إنها تعمل اللي هو عايزه أو حتى تعمل حاجات هو ما طلبهاش منها. وهم مكملين جري الدنيا بدأت تمطر جامد، فلوج نادى على طارت عشان تقف وتوفر طاقتها، بس هي رفضت وكملت. طارت ما وقفتش جري ولا ثانية، وحتى لما كانت بتوصل لأقصى طاقتها فضلت تضغط على نفسها لحد ما جسمها استسلم والحاجز بتاعها اتكسر ورجعها لورا. لحسن الحظ لوج لحقها قبل ما تتصاب إصابة خطيرة وشكرها إنها وصلته للمسافة دي كلها. طارت طلبت منه يوعدها إنه مهما حصل هيرجع البيت مع دية، ولوج طمنها إنه هيعمل كده. وبعدين انطلق يجري ناحية منطقة فيكون، وأول ما اختفى من قدام عينيها طارت انهارت في العياط، وده كان عشان بالرغم من كل حاجة هي كانت بتحبه وكان بيوجعها إنها تشوف إنه ملوش عينين غير لدية. بعد ساعات لوج وصل منطقة فيكون واخد وقته عشان يراقب الوضع. هو لاحظ إن جيش المملكة كان عنده حوالي 100 راجل في صفه، في حين إن جيش فيكون كان عنده حوالي 200 بس. كان عندهم كمان مستخدمين سحر أكتر في صفهم من جيش فيكون، بس لسبب ما حاولوش يخترقوا المدينة وقرروا إنهم يساووا كفة الميزان. لوج اتحرك لمكان تاني وطلع البندقية بتاعته، وبعدين بدأ يقضي على مستخدمين السحر واحد ورا التاني، وده خلى الجنود يدخلوا في حالة جنون وربكة. طلع إن ديا كانت بتهاجمهم من القلعة بمسدسها، فوجود مستخدم مسدس تاني يهاجمهم من ورا خلاهم يتلخبطوا ويدوروا على إجابات عشان يخلخلهم أكتر. لوج بدأ يضرب حجارة بعيدة مليانة مانا في وسطهم، واللي كانت بتنفجر أول ما بتصيب الهدف.
مستغلين لخبطة عدوهم جيش فيكون هجم عليهم وبدأت معركة شاملة بينهم. أثناء القتال لوج حاول يتسلل للقلعة من غير ما حد ياخد باله لما لمح جثة جندي ميت، وفجأة جاتله فكرة. باستخدام عينيه السحرية حدد المسار المثالي اللي ياخده للأوضة اللي كانت فيها هدية. ولما وصل هناك فتح الباب وداير جريت في حضنه. أول ما شافته، لما شاف قربهم من بعض، الكونت قرب وقال إنه مبسوط إن بنته هتكون في أمان. الراجل بعد كده عرف لوج بنفسه وشرح له إن جنودهم حبسوهم في الأوضة دي عشان اكتشفوا إنه كان على وشك الاستسلام لأعدائهم. لوك سأله ناوي يعمل إيه دلوقتي بعد ما هو وصل، والراجل قال له إنه هينزل ساحة المعركة ويجذب انتباه العدو ليه بما إنه هو هدفهم، وأول ما يتأكد إن حلفائه بقوا بعيد هيلاقي طريقة يهرب بيها ويستخبى وهو بيخطط لهجوم مضاد عشان يرجع المملكة لحكامها الشرعيين. موافق على خطته، لوج قال إنه هيولع في الأوضة ويخلي الكل يصدق إن دي زهقت من الوضع وانتحرت. بعد كده جاب جثة الجندي اللي مات اللي كان عايز يستخدمها كطعم عشان يثبت إن دي ماتت بجد، وده خلى الكونت يشيد بيه على تفكيره السريع. لوك طلب من ديا تفتح الشباك اللي بيطل على ساحة المعركة وتصرخ بأعلى صوتها إنها مش هتكون ملك لأي حد حتى لو كان بيوجعها إنها تشوف الناس بتعاني بسببها. ديا فتحت الشباك زي ما اتطلب منها، بس وهي واقفة هناك لوك فجأة حس بخطر وقلق، كان نفس الإحساس اللي جاله لما المنظمة غدرت بيه في حياته اللي فاتت، فعشان كده وثق في إحساسه واستخدم عينيه السحرية عشان يدور حوالين ساحة المعركة. ويا للمفاجأة، سبب الخطر اللي حس بيه ظهر في شكل ساتانتا ماجنوس البطل المزعوم، وكان معاه الرمح السحري جبال بال. لما لوج أدرك إنه ناوي يستخدمه ضغط دمه ارتفع لمستويات خطيرة. ساتانتا أطلق السلاح وأول ما طار ناحية ديا قضى على كل اللي في طريقه. لحسن الحظ لوج رمى حاجة عشان تبطئه ورمى ديا على الأرض قبل ما الرمح يوصل للأوضة. مش مستغرب، بالرغم من قوة الانفجار الرمح فضل سليم ورجع لساتانتا زي البوميرانج. باستخدام العينين السحرية لوج شاف إن ساتانتا كان بيفيد بالمانا، ولما أدرك ده معناه إيه بالنسبة لهم بسرعة استدعى مدفع. وهو بيضرب المدفع على ساتانتا الكونت اتصدم بعد ما شاف قوة المدفع، بس اللي كان صادم أكتر هو إن ساتانتا كان لسه عايش وبخير. العلامة الوحيدة اللي دلت إنه اتصاب كانت الدم اللي كان نازل من وشه، غير كده هو كان كويس وقال إن دي أول مرة من فترة طويلة يحس بأي نوع من الألم. لوج استنتج إن ساتانتا عنده مهارة من تصنيف اسمها بيرسيرك، واللي عادة بتتفعل بالغضب وبتزود قدرات المستخدم السحرية والجسدية. في اللحظة دي ساتانتا نادى على لوج واداله اختيارين، يا إما يتفرج عليه وهو بيذبح كل اللي حواليه، يا إما يبارزه زي الفرسان، ووعده إنه لو لوج كسب هيسحب قواته ويأمرهم إنهم ما يهاجموش الفايكونز تاني أبدا. دي حاولت تخلي لوج يرفض عرض ساتانتا، بس لوج ما نطقش بكلمة لأنه كان غرقان في أفكاره. وهو بيوزن اختياراته كان عارف إن مهارة ساتانتا الجنونية بتخليه خصم صعب، ومع رمحه ممكن يخلص على لوج في لمح البصر، وهو عارف إن فرصه كانت شبه معدومة. لوج حاول يفكر في طريقة هو وكل اللي معاه ما يموتوش في الآخر. لوج وافق يبارز ساتانتا، وده كان صدمة لديا، واعترف إنه هيخسر المبارزة ضد العملاق الغاضب. ديا ما قدرتش تفهم إزاي قدر يفضل هادي وهو على وشك إنه يمشي لجنازته، بس لوج طمنها إنه هيكون كويس. استدعى حاجة شكلها قنبلة وقال لديا إنه قاتل مأجور مش فارس ولا بطل، عشان كده هيستخدم طريقة القتلة المأجورين عشان يتعامل مع المشكلة اللي اسمها ساتانتا. وبعدين عمل تعويذة عشان يبعت القنبلة لمكان معين قبل ما يطلب من الكونت إنه ينزل معاه ساحة المعركة عشان يقابل ساتانتا. لما لوج وقف وشلوش قدام ساتانتا الراجل هلل بفرحة لأنه حس إنه أخيراً قابل خصم يستاهل. سأل لوج عن اسمه ولوج قاله إنه فيري ماروني عشان يحافظ على هويته الحقيقية سر. وهو بيبص تاني على الراجل اللي قدامه لوج لاحظ إن إصاباته خفت تماماً، بس ده ما أحبطهوش ولا ذرة. سأل ساتانتا إذا كان هيوفي بوعده ويمشي لو خسر، وساتانتا رد إنه هيعمل كده. لما سمع كده لوج طمنه إنه مش هيطلع من ساحة المعركة حي، وده خلى ساتانتا يضحك ويقول عليه قلبه جامد. بس هو نادى على واحد من جنوده وقال له انه لو مات لازم يحترموا وعده وينسحبوا، وبعدين بص للوج وطلب انهم يبداوا مبارزتهم، بس لوج كان بيحاول يكسب وقت، عشان كده طلب من ساتانتا انه يامر رجاله يبعدوا. قال مفيش سبب ان الرجاله يتورطوا في مبارزتهم، فساتانتا وافق وامرهم يبعدوا. الكونت كمان مشي، بس قبل ما يمشي تمنى للوج حظ سعيد ودعا انه ينجو. دلوقتي وهو لوحده مع ساتانتا لوج طلع عملة وقال لساتانتا إنهم هيبدأوا القتال أول ما العملة تلمس الأرض. ساتانتا وافق، فلوج رمى العملة في الهواء وهما الاتنين استعدوا للهجوم. بس ساتانتا ما جاتش له الفرصة أبداً، لأن في اللحظة اللي العملة لمست فيها الأرض القنبلة اللي لوج كان مجهزها قبل كده ضربته زي قطر بضاعة. لوج كان جاب الفكرة من سلاح حرب من عالمه القديم، وبعد ما عملها وظبطها بالسحر هو فجرها وكان مستنيها ترجع تدخل الكوكب طول الوقت اللي كان بيماطل فيه. قوة الانفجار طيرت لوج، بس هو استخدم سحره عشان يقلل من تأثيرها، عشان كده لما خبط في حيطة مكسورة ما اتصابش إصابات خطيرة. حس بالفخر إنه خلص على ساتانتا واستسلم للظلام. لما جه صحي بعد كده على صوت ديا وهي بتنادي عليه، ولما شافته لسه عايش حضنته. شكرته إنه أنقذ الكل، بس سألته ليه خاطر بحياته عشانهم في حين إن الموضوع ما كانش يخص عيلته أو مملكته. لوج شرح إنه عمل كده عشان يوفي بالوعد اللي قطعه إنه يجي لها لما تكون محتاجاها أكتر حاجة، وده خلاها مبسوطة. بص حواليه ليوج ما شافش حد من ناحية العدو، عشان كده قال إن لو ما فيش شهود مش هيعرفوا يزوروا موتها. ديا وافقته، بس لسبب ما كنتش مهتمة ولا ليوج كمان، لأنه فجأة بسها من غير سبق إنذار.
بعد كام يوم ليوج رجع البيت مع ديا في الوقت اللي أبوها وناسه سابوا منطقة فون عشان سلامتهم. في الأيام اللي بعد كده الأمور رجعت طبيعية، فالسيون نادى ليوج عشان يتكلم معاه. إيسي وتارت اتفقوا إنهم هيخلوا الناس تصدق إن ديا بنتهم بما إنها شبه إسري قوي. بعد ما موضوع هوية ديا اتحل، سنبلغ ليوج إن البطل ظهر في مملكتهم. ليوج اتصدم من ده عشان ده معناه إنه ضيع تعويذته على حد مش هو البطل، وهو مش عارف إيه اللي بيدور في دماغ ابنه. سن أمر ليوج يراقب الوضع عشان ظهور البطل معناه إن سيد الشياطين هيظهر قريب كمان. تفتكر ليوج هيكون عنده فرصة ضد البطل الحقيقي ولا هيتزحلق تاني؟ ده كان كل حاجة الفيديو النهاردة. لو وصلت لحد هنا وعجبك الفيديو اكتب حبكة في الكومنتات. نشوفكم في الفيديو الجاي.